السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك غادي نكملوا الكور ديالنا ديال لي ماشين تيرميك، وقلنا غندوزو لي ماشين دي تيرم موتريس، يعني لي ماشين موتور. داكوغ، قلنا شحال عندنا ماشين ou bien moteur à essence, ou كاين moteur à diesel, ou كاين moteur hybride. داكوغ، دونك نورمالمون الابريد قليل اللي كيديروا، جو بونس راكم ما كديروش. المهم اللي عنده الابريد يقول لي نديرو، الا ما كانش ما كاينلاش. داكوغ، دونك غادي نبداو بموتور ا ايسونس. كنا كنعرفوا لي فواتور مقسمين، شحال هادي قبل ما يبان الابريد كانت فواتور ايسونس وفواتور ديزل، ياك؟ دونك دابا غنشوفوا الفونكسيونمون ديال لي موتور ا ايسونس صافي اللي كيخدموا بليسانس. دونك بالنسبه لي موتور اللي كيخدموا بليسانس اشنو كيكون فيهم؟ كيكون عندك بيستون او بوجي او سيلندر. داكوغ، هذاك لو سيلندر كيكون فيه البيستون و البوجي. داكوغ، كيكون عندي واحد لو سيلندر اشنو فيه البيستون وفيه البوجي. هاد لي موتور ا ايسونس كيخدموا ب 4 طون 4 تي. داكوغ، كيخدموا ب 4 تي. الا مشيتيو مثلا الدراري غتعرفوا هاد القضيه، شي دري اللي عنده موتور مثلا كيمشي كيبغي يشري موتور عند شي واحد كيبيعو مثلا. داكوغ، كيقول لك بلي هاد الموتور راه 4 تي وهذا 2 تي. ديما هذاك اللي كيكون 4 تي كيكون غلا من 2 تي. داكوغ، كيخدم ب 4 طو. هاد لي 4 طو انا غادي نكتبهم وغادي نشرحهم. دونك لو طو 1 الاول كيكون عندك لادميسيون. في الاول شنو كيكون؟ الاول ادميسيون. داكوغ، كتكون عندنا اون ادميسيون ايزو باغ. داكوغ، من بعد كتكون عندي كومبريسيون. من بعد شنو عندي؟ كومبريسيون ادياباتيك. كومبريسيون ادياباتيك، هادشي كيوقع وسط الموتور. تروازيام طو سي 4 طو. تروازيام طو عندي ليكسبلوازيون ايزوكور. داكوغ، والكاتريام طو دونك كيمشي هكا كيطلع وكيمشي وكيهبط. داكوغ، كاتريام طو عندي لي شوبمون. كاتريام طو اشنو عندنا؟ حيد قاعد ايزوكور هنا، عندي لي شوبمون. هادو هما لي 4 طون ديال الموتور ا ايسونس. اجيو نشرحوا هادشي، اجي معايا ولدي نشرح لك هادشي. دابا الا حليتي الطوموبيل، الكابو ديال الطوموبيل كتلقى الموتور، ياك؟ الا حليتي الموتور كتلقى واحد لي سيلاندر مستفين. حنا خدينا واحد من داك لي سيلاندر، واحد هو اللي خدينا فيه بيستون. داكوغ، ملي كتدور الكونتاكت شنو كيوقع؟ كتحل هاد اللعيبه هادي، ياك؟ كتحل اشنو كينزل اشنو؟ ليغ مآمن مع الغازوال. داكوغ، كينزل ليغ مع الغازوال. مفاهمين؟ هادي كتسمى لادميسيون. اشنو كتسمى لادميسيون؟ ملي كندورو اشنو كيوقع؟ كينزل ليغ مع هذاك ليسانس، باردون ماشي الغازوال، ليسانس كينزلوا فين؟ لهاد لو سيلندر فين كاين البيستون. من بعد اش كيوقع؟ كتوقع ان كومبريسيون. هاد البيستون كيطلع. داكوغ، هاد البيستون تخيلوا طلع للفوق. مفاهمين؟ راه بواحد لا فيتاس هادشي كيوقع، كيطلع للفوق. منين انت كدور الكونتاكت شنو كدير؟ كتضرب واحد الشراره في البوجي. دونك البوجي اشنو كيدير؟ كيهبط لك هذاك لو بيستون. داكوغ، كيهبط البيستون. ليكسبلواسيون هذه كتسمع ملي كتهبط البيستون، هذاك الغازوال هذاك ليسانس اللي كان هنا كيتحرق. ملي كيتحرق اشنو كيوقع؟ كتحل هذه، كيخرج من هنايا داك الدخان اللي كيخرج من الشاكمه. داكوغ، كيخرج من هنايا اشنو؟ واحد لا فابور سون دي غاز. داكوغ، واحد لا فابور. من بعد عاوتاني شنو كيوقع؟ كتسد هادي، كيتلاح الغازوال. شنو كتوقع؟ كتوقع كومبريسيون، كيضرب البوجي، كيدير ليكسبلواسيون، ايشوفمون، ادميسيون، كومبريسيون، ليبلوازيون، ايشوفمون او غاد. داكوغ، كتبقى هذاك لو سيلندر او البيستون طالع وكيدير تا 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 تا، او ميم طون كيدور لك في هادي اللي كتدور لك لو رو ديال لا فواتور. صافي. دونك هادشي اللي وقع في البيستون كنغوبريزونتيه في واحد لو دياغرام، il s'appelle diagramme de Bode-Rocha. داكوغ، دونك او بيان سيكل دو Bode-Rocha. انا غادي نكتبو هنايا هاد لو سيكل هذا كيتسمى سيكل دو Bode-Rocha. داكوغ، هاد لو سيكل كنغوبريزونتيه في
في diagramme de Clapeyron كنريبريزونتيه في le diagramme de Clapeyron ها هو donc P en fonction de V. alors في الاول قلنا شنو كيوقع كيمشي ليا كتكون عندي ادميسيون ايزوبار سيتادير كنمشي من واحد ليطا 0 فين كنمشي ليطا 1 داكوغ من بعد اشنو كيوقع كتوقع اون كومبريسيون هاي كومبريسيون ادياباتيك صافي دونك المهم حاولوا لا كومبريسيون راكم عارفينو كيفاش ادياباتيك راكم عارفين كيفاش كنرسموه داكوغ من بعد شنو كيوقع كنمشي من الان ل 2 دونك من 2 داكوغ قلنا من 0 ل 1 كتكون عندي اون ترانسفورماسيون من 0 ل 1 كتكون ايزوبار من بعد كتكون ادياباتيك ابري كتطلع ل 3 ايزوكور داكوغ ل 3 من بعد كتهبط ل 4 ادياباتيك حتى ل 4 ها هي ومن ال 4 ل 1 فوالا ايزوكور صافي دونك هذا كنسميه لو فوليوم ماكسيمال هذا كنسميوه لو فوليوم مينيمال داكوغ لو سيكل هو هذا هو لو سيكل ا اسانس الدراري نتمنى تكونوا فهمتوا صافي نتمنى تكونوا فهمتوا لو سيكل ا اسانس داكوغ اجيو معايا دابا نحسبوا لو روندمون ديال موتور ا اسانس داكوغ لو روندمون ديال الموتور ا اسانس مي قبل غادي نحاول نشرح هادي دونك من 0 ل 1 شنو عندنا ترانسفورماسيون كيفاش دايره هادي ايزوبار من ال 1 ل 2 دونك من ال 1 ل 2 كيفاش دايره ايزوتيرم من 2 ل 3 ايزوكور من 3 ل 4 باردون من 1 ل 2 ادياباتيك من 2 ل 3 ايزوكور من 3 ل 4 ادياباتيك من ال 4 ل 1 ايزوكور داكور دونك غادي نمشيو واش غنحسبوا لو روندمون ديال لو موتور لو روندمون دونك لو روندمون راه حنا عارفينو شنو هو لو روندمون شنو هو الشباب هو نو ايغال لو روندمون اسانس بطبيعه الحال نو اش كتساوي موان لو ترافاي توتال ياك سور اشنو سور لا شالور شود يلا اجي معايا نوريك فينا هي لا شالور شود اي لا شالور فخوات اجي ولدي الله يرضي عليك افيك لو ترافاي ou bien la chaleur Q chaude راه هي Q من 2 ل 3 داكوغ لان هنا Q كتساوي 0 في هاد البلاصه هادي Q راه كتساوي 0 هنا وهنا Q شحال كتساوي 0 دونك Q chaude هي Q من 2 ل 3 داكوغ و Q froide هي Q من ال 4 ل 1 ايكال Q 4 1 صافي دونك اش غيولي عندنا لو روندمون ديال واحد الموتور اسانس راه ما هو الا موان دبليو توتال دابخي بروميي برانسيب انا عندي سيكل لا فارياسيون دينيرجي انترن غتكون كتساوي 0 دونك غيساوي لك هذا كيو مناش من 2 ل 3 بلس كيو من 4 ل 1 داكوغ سور شنو سور كيو من 2 ل 3 هاليزي دونك هادشي اش غيولي عندك غتولي عندك باللي لو روندمون نحاول نبدل هاد الماركور دونك غيولي عندنا لو روندمون ديال ليسانس هو 1 زائد كيو 41 sur Q 23 avec عطاوني عفاكم لي زيكسبرسيون ديالهم Q 41 و l'expression ديال Q 23 دونك Q 41 من ال 4 ل 1 ترانسفورماسيون كيفاش دايره ايزوكور داكور دونك اش غيولي عندك هذه هي سي في ياك في تي 1 موان تي 4 تي 1 موان تي 4 والاخرى حتى هي بحالها اشكون هي سي في تي 3 موان تي 4 دونك اش غيولي عندنا لو روندمون شنو هو كنكتب هذا راه كيكتب كبير ما عندي ما ندير دونك لو روندمون ديال واحد الموتور اسانس شنو هو راه هو 1 ياك بلوس شنو
دونك سي في تمشي مع السي في غتبقى عندك هنايا تي 1 موان تي 4 وهنا غتكون تي 3 موان تي 4. فوالا ليكسبرسيون ديال الروندمون تاع موتور ا اسانس. ها هو ليكسبرسيون ديال الموتور ا اسانس. صافي يلا اجيو معايا دابا ندوزو لوطو دانجيكسيون. دوزيامون لوطو دانجيكسيون. صافي ماشي دوزيامون دونك هذا سميوها المهم نديرو لها ايطوال. داكوغ نديرو لها ايطوال. غنمشي ندير ايطوال الثانيه ايطوال طو d'injection. Donc le taux d'injection هو le rapport ديال le volume maximal sur le volume minimal. لأنه بعض المرات في الامتحان كيقول لك donner l'expression ديال le rendement en fonction de taux d'injection. صافي donc le taux d'injection هو le rapport ديال اش ديال Vmax sur Vmin. هاد le taux d'injection est défini par donc le taux d'injection défini par deux points à la ligne taux égale V maximal sur V minimal. D'accord, اللي هي V4 sur V3 واللي هي V1 sur V2. صافي دونك اللي كتساوي لك عاوتاني غيولي عندك طو ايغال الفوليوم في ال 4 sur 3 دونك V4 sur V3 اللي كيساوي V1 sur V2 غيساوي V1 sur V2. غتقولوا لي تا بخينا راسنا بهاد العلاقات كثرتي علينا. لا ولدي ما كثرتش عليك ما والو. هادشي راه عندك في هاد البارتي ديال لي ماشين تيرميك كنحاول نخدم كلشي باش ما يبقاش يجي عندي شي واحد يقول لي ودير معنا هادي علاش ما درتيش هادي علاش ما درتيش هادي. دونك الكور كنديطاييه كامل. صافي دونك نمشيو دابا نديتيرمينيو لو روندمون اون فونكسيون ديال اش ديال طو دانجيكسيون. جو بونس يكون هادشي مفهوم. هادشي خاصك تفهموا. الدراري خاصكم تكونوا عارفين هادشي. البنات ماشي مشكل شي مازال البنات يقدروا ما يكونوش عارفين. من انت كدري خاصك تكون عارف الفونكسيونمون ديال لي موتور وديال ليسانس والديزل. داكوغ دونك يلاه اجي معايا ولدي الله يرضي عليك نكملوا. الصراحه المهم ما نكتب تحت منه هنايا ما جاتني حشومه نمسحو. عرفتي شحال وانا كنقاد فيه واخا لا علاقه انا ما كنعرفش نرسم لا فيغيتي مي حاولنا نديرو مجهودنا. يلا دونك دابا شنو خاصني نمشي نديتيرميني لو روندمون اون فونكسيون ديال اش ديال طو دانجيكسيون. شوف معايا الله يرضي عليك كيفاش غادي نديتيرميني. ها انت ما بين ال1 و 2 عندي ترانسفورماسيون ايزوتيرم ياك. دونك شنو غندير لي ريلاسيون دو لا بلاص. شنو هما لي ريلاسيون دو لا بلاص. دونك عندنا بلي T1 V1 à la puissance gamma moins 1 اش كتساوي T2 V2 à la puissance gamma moins 1. داكوغ سيتادير شنو خاصني نكتب V1 على V2 ياك. دونك V1 sur V2 يعني هادي نجيبها هنايا. صافي نشد هادي نجيبها هنايا. اش غتبقى عندك شنو هي T2. دونك شنو هي T2 اولا T2 sur T1 شنو هي يلا. دونك T2 sur T1 حنا عندنا V1 sur V2 ياك. دونك T2 sur T1 غتساوي لك V1 sur V2 à la puissance gamma moins 1 ياك. اش غتساوي لك هادي راه هي طو دافونسمون à la puissance gamma moins 1. واشنو عندنا عاوتاني عندنا باللي T2 الكات مع 3 T3 V3 à la puissance gamma moins 1 égale T4 V4 à la puissance gamma moins 1. دونك اش غيولي عندك حنا شنو عندنا في لوتو دافونسمون T4 V4 sur V3 سيتادير خاصني نخلي هنايا V4 sur V3. دونك اش تولي عندك باللي دونك V4 sur V3 هادي تجي هنا تبقى عندك T3 sur T4 اش كتساوي V4 sur V3 à la puissance gamma moins 1.
اللي غتساوي لك لو طو دافونسمون على بويسونس غاما موان 1. دابا شنو عندنا حنايا؟ عندنا لو روندمون هو 1 زائد تي 1 موان تي 4 سور تي 3 موان تي 4. دونك نجي نعوض تي 1 و تي 3 صافي. نجبد تي 1 من هنايا ياك، نعوضها بالاكسبرسيون ديالها ونجبد تي 3 صافي. يلا قلنا شنو عندي؟ هذه غنسميها 1 وهذه نسميها 2. يلا دابخي الواحد شنو غنلقاو؟ عطاوني تي 1 شحال كتساوي، ودابخي 2 وقف الفيديو جبد تي 3 صافي. نجبدو ال 1 و 3 ونعوضو داكوغ، ال 1 و 3 ونعوضو. دونك تي 3 ايكال. دونك هنايا غنجبدو باللي تي 1 هي طو داكوغ، هي تي سور هذاك لو رابور ياك، هي تي 2 سور طو على بويسونس غاما موان 1 داكوغ. و تي 3 شناهي؟ هي تي 4 فوا، دونك هي تي 4 فاش مضروبه؟ مضروبه في طو على بويسونس غاما موان 1. يلا نعوض هاد الشيء في ليكسبرسيون لي غادي نسميها ا، هادي غادي نسميها ا. يلا نعوضوها هنا شنو غنلقاو؟ اش غيولي عندي لو روندمون؟ يلا اش غيولي عندنا لو روندمون؟ mettons 2 ou la mettons 1, mettons 1 et 2 dans A, il vient. Donc je vais عندك يلا غيولي عندك le rendement ديال الموتور à essence égale 1 plus نعوضو تي 1. دونك تي 1 باش غادي نعوضوها تي 2 داكوغ. دونك غتولي عندك هادي هنايا تي 2 سور طو غاما موان 1 موان اشنو؟ موان تي 4 سور تي 3. تي 3 عندك هي تي 4 فوا طو على بويسونس غاما موان 1 داكوغ، موان اشنو؟ موان تي 4. C'est clair. Donc هي هذيك. Donc تي 3 مع تي 4 فوالا فوالا. دونك من بعد حسب هذه، شوف من بعد حسبها واعطيني لا غولاسيون ديال طو ايسونس اون فونكسيون ديال اش؟ ديال طو داكوغ. دونك حاولوا ديروها الدراري عفاكم.